شايفين من تطبون المطاعم الراقية ويكون الشيف معدل ومرتب وتذوقون شوربة العدس من ايده، راح تسالون اول سؤال شو مخلين بشوربة العدس؟ نكشف لكم كل الاسرار من هنا من اخوكم من رامي العطار. نعطيكم بهارات شوربة عدس، اوعدكم وعد تجربوها، راح تعطيكم صفة الادمان وراح تكرروها بعد التجربة ان شاء الله. قياسات مرتبة مولفة على ايدنا، عمر الخلطة اكثر تقريبا من 11 سنة، ولله الحمد لاقت استحسان كل زبائننا من كل محافظات العراق، وفضل الله الزبائن كلهم بعد التجربة يجون ياخذون، وهاي تاخذ لاختها وهاي تاخذ صوغه لقرابتها وهاي تاخذ صديقتها. هذا سببه انه انطيناكم نكهة لاذعه ونكهه مميزة وتختلف عن اي بهار واي توابل تجاري. فانصحكم تجربون بهاراتنا اللي هي بهارات شوربة العدس، راح تنطيكم طعم مثالي وفعلا طعم مغاير غير اللي تعرفوه ان شاء الله.